بابا. ابو رامي، معقول الواحد بيقعد كل الوقت بالحمام؟ والله شو صار؟ بابا رامي، شو مطول؟ هلا بطلع بابا. قال مو مطول. معقول يا جماعة، معقول؟ صار له 3 ساعات على قلت هلا بطلع ولا بطلع. رامي، بابا. خلص بابا، ليك وين عمو نجيب عم ينادي له، طولي بالك دقيقتين بس. اهلين نادو. مرحبا يا جماعة. اهلين اهلين نادو. كيفكم؟ تمام. مرحبا. اهلين ندوش. اهلا. كيفك حبيبي؟ مرحبا ماما. اهلين نادو. اهلين حبيبتي. ان شاء الله. شو بكم؟ رامي. شو رامي؟ بالحمام. واذا بالحمام؟ ايه له من الظهر. شو عم يعمل بالحمام؟ بابا. حبيبتي خلينا نروح على بيتنا احسن شيء. يلا خاطركم يا جماعة، تصبحوا على خير، نبقى بنطمن على رامي بعدين. يلا خاطركم، bye bye. اهلين. خاطر خاطرك ماجدة. ماجدة الله يرضى عليك، لا تنسي تحطي فيش التليفون مشان نتصل ونطمن. خاطركم. ماشي. bye bye يا جماعة، bye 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 bye. سلامات عم، يلا bye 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 bye. يلا حبيبتي، يلا يلا بسرعة.